السلام عليكم الخوت. شنو هي هاد الماكينة اخو السرغيني؟ شحال فيها هادي؟ شحال هذا اخويا؟ 140. هادي هي الماكينة اللي بارينا 140، لكن ديما l'embrayage يغوت. ديما. جبنا لكم اخويا الوصفة المزيانه ديال هادشي، الوصفة السحريه. دابا خليني الدراري تيسولوني على اشنو اخا صابر. ها هما l'emballage ما خصوش يبان مزيان، تضربونا عليه. سير بالك. الوصفة السحريه ديالك نكاطه تاع 140 ولا تاع 130، ومن الاحسن تقبض 140. ها هما طلق ليا اخويا ال disque كيشرب مزيان الزيت. شي هاد الكومة هادي، هاد الكومة باش ما تشرب الزيت، باش تفهموا واحد الحاجة، الكومة باش ما تشرب الزيت، باش ما تتغلط وتتزيد تقبض، يعني في ال consommation الكومة ما تتكالش بزاف، تتبقى شاده هذيك الكومة. بحال l'embrayage غنبينوا الفرق بين هذا ال ressort وبين ال ressort الاخر، وديك الساعة فين غتفهم شحال من حاجة. راه هاد الفلتر الزيت نقلبوه حتى هو، غنمسحوه بحال هاد الشكل وغنرجعوه. عندك manivelle تضرب تيزلق، هادو ما خدامينش ليك، هادو حيدهم. هنا غنفاريو حنا هذا مشاكل تاع l'embrayage. L'embrayage يعانيو منو بزاف تاع الناس. هذا نشوف واش هاد ال disque هما هادوك، هادو ماشي هما هادوك اخويا، هادو راه لا علاقة. هذا embrayage كبير، هذا تاع 9 دقالات. زوا زيد قرب ليا هنا، زيد زيد زيد. الرضا شحال فيه هذا؟ هذا القديم فيه 16 مينيم هنايا، شتيه؟ هذا تاع القديم، هذا تاع 9 دقالات. ارى ليا هذا ديال ال disque اللي هضرنا عليهم، هذا شحال فيه؟ هذا هنايا فيه 18. ها هي شا هذاك 16 وهذا 18، زيد عليه بجوج تاع ال minimes. يعني الا ما ركبتيش هادو مع هادوك ال disque ما درتي والو، ضروري خصك تحيد هادو ها هما وتركب هادو. يعني قلنا هادو 16 وهادو 18، وداك وهنا فين غتبان الخدمة. لا ما تقول غير هذا صافي. جيب تجربه هذيك المرة. هادشي الخوت بهاد الطوالة، هادشي ماشي تاع المدينة هنايا، هادشي ماشي تاع المدينة. المهم سينا، حيت في الأول كانت première deuxième.